توا في ال deuxième partie باش نحكي لكم على les pays sans visa. احنا le grand souci des Tunisiens اللي هما يقول لك ديما مشكلة في الفيزا، à part الفلوس هذيك باش نحكيو عليها من بعد كيفاش نجموا تمشيو باقل budget. اما هات نحكيو على الفيزا اللي برشا ما يحبوش ال paperasse وما يحبوش معناها كل les protocoles administratifs ويمشي ويجا ودرا شنو. Donc توا باش نحكي لكم على les pays sans visa justement اللي هما au nombre de 61 à 62، على خاطر ديما فما des changements réguliers في tout ce qui est معناها les procédures administratives. البلدان تبدل القوانين نتاعها، كيما جورجيا par exemple dernièrement كانت sans visa، توا ولات بالفيزا. Donc voilà، aux alentours de 60 pays نجمو نمشيو لها بال passeport هذايا نتاعنا، passeport ي الاخضر نجم نمشي بيه ل 60 pays ما غير حتى فيزا والا visa délivré à l'arrivée اللي هي كيف كيف اوتوماتيك معناها الحكاية. Donc les pays هذوما موجودين في les 5 continents، y compris l'Europe و y compris l'Océanie اللي هي وين استراليا. هات نحكيو grosso modo على les 60 pays، مانيش باش نعاود je vais les citer الكل خاطر يظهر لي برشا فيكم شافوا ma publication، mon article على الحكاية هذيا، هاكا تلقاو plusieurs détails فيه. اما هات نعطيكم معناها quelques pays في les 5 continents. باهي، نبداو ب l'Afrique، ما يسالش احنا ولاد القارة الافريقية، on est fiers de ça. هات نبداو ب l'Afrique. L'Afrique عندنا par exemple الجزائر بجنبنا، الجزائر بلاد كبيرة ياسر، نجمو نمشيو لها من وهران حتى جبال الهجار في الجنوب ونتمتعوا بها. المغرب كيف كيف زاده، من الجنوب من الصحراء نتاعها حتى طنجه. Donc هذوما زوز بلدان في l'Afrique. بلاد واحدة اخرى في l'Afrique ال Côte d'Ivoire. ال Côte d'Ivoire اللي هي بلاد l'ivoire tout simplement، بلاد العاج، بلاد les fruits exotiques، بلاد البن نتاع ال golfe de Guinée. فما تنزانيا زاد، بلاد السفاري اللي هي visa délivré à l'arrivée هذيك في دار السلام ولا في دودوما كي توصل. بلاد السفاري اللي خلاتنا نحن في 4x4 وانت تخلص في السيرينغاتي وتشوف في les animaux sauvages et tout. بلاد واحدة اخرى في l'Afrique، je vais citer un autre pays في l'Afrique، disons par exemple السنغال. السنغال البي نتاعها ماهيش غالية برشا، ماهيش نتاع 2 مليون حاجة، نتاع 9 مليون، donc ça dépend. وبلاد elle est très safe، معناها sécurisée على الاخر، واحنا نعرفوا l'humour sénégalais، تنجم تتمتع به وتتمتع بدكار والبنه نتاعها. فما زاد زامبيا بالشلالات نتاعها في l'Afrique australe، زامبيا وهراري ال capitale نتاعها. Donc زامبيا c'est à découvrir، البلاد نتاع les mangroves. Les mangroves اللي هما les plantes اللي راهم مزروعين في، ماهمش مزروعين، هما c'est naturel، موجودين في les grands deltas وفي les fleuves. C'est magnifique، des écosystèmes يخليو العين تشبع بال beauté وبال resplendissance. نتعداو ل notre continent، نمشيو لاسيا بجنبنا في ال côté oriental. عندنا plusieurs pays، وفما des pays très développés côté touristique entre guillemets. اندونيسيا في بالي ب 25 دولار، يا اخي dernièrement نجمو ندخلوا ب 0 مليم، معناها sans visa، تمشي directement délivré à l'arrivée في اندونيسيا، بلاد فيها اكثر من 2000 جزيره، من سومطرة، من بالي، جاوا، donc تتمتع برشا في اندونيسيا. فما بجنب ماليزيا c'est la même chose، غنية عن التعريف معناها بكوالالمبور وغيرها. فما منغوليا، بلاد جنكيز خان، بلاد التتار، بلاد المونغول، البلاد اللي تحلم فيها خاطر نشوفوا فيها اكثر من العباد، بلاد تخليك بالرسمي تعرف القيمة نتاع l'être humain dans l'espace, dans le temps، على خاطر c'est monotone، c'est plat. تنجم تشوف في les steppes centro-asiatiques، ترى روحك انت شنو، تكتشف روحك. هذه شنو موجود زاد. فما Japon bien sûr في l'Asie. dépend le pays du soleil levant. Ça fait rêver tant que رمضان كي رمضان زاد كيف كيف شهر عنا sans visa. نتعداو l'Europe، في l'Europe la seule pays sans visa، sans visa. Justement نحب نعرج على الحكاية هذيا. انا ديما في هما باش تفهموا شنو الحكاية صعبة قبل بورقيبة استلف بالوحدة نتاع يوغوسلافيا، du coup بقات تراجع الحكاية هذيك، ومن بعد كي تقسمت عطات كما يكون التعبير التوانسة اللي هو يمشيو sans visa pour. المشكلة parce que توانسة réputation خايبة شوية، donc يمشيو يحرقوا صربيا parce que قريبة l'espace Schengen. Du coup فما questionnaire، في برشا سالوني السؤال هذايا، فما questionnaire في المطار تاع بلغراد، لازمكم تحضروا من هنا accord parental باش في الديوانه نتاع تونس يخليكم تخرجوا، billet aller-retour، j'insiste bien على ال retour، réservation d'hôtel غاديك لازم توريوها، و éventuellement invitation pour appuyer اكثر على المشي نتاعكم، و un plan déterminé على المشي الجاي نتاعكم، شنو باش تعمل بالضبط في صربيا. ولازمك تبدا fluent English، لازمك تبدا تحكي anglais. هذايا بالنسبة لصربيا في l'Europe. نحكيو تركيا، تركيا تعرفوها هذا الكل، مش بس مش باش نحكي عليها خاطر c'est très connu. Donc في l'Europe تنجموا تمشيو. بالنسبة l'autre continent، le quatrième continent هو l'Amérique. l'Amérique، في l'Amérique latine عندنا البرازيل. كي نكون البرازيل نكون حتى l'Amérique latine، القهوه، الكوره، l'Amazonie، ريو دي جانيرو، ال festival نتاعها معروف على الاخر، كوباكابانا، العيشة، الموسيقى، الفن، السامبا. Donc هذايا تنجم تروح في البرازيل ولا في بوليفيا ولا في الاكوادور ولا في امريكا ال latine. نتعدو اخر قارة اللي هي l'Océanie، في قارة اوكيانوسيا. Bien sûr استراليا ماهيش sans visa، نيوزيلندا ماهيش sans visa، ما فما quelques îles او quelques archipels في l'Océanie sans visa، كيما فيجي par exemple، c'est un archipel qui fait rêver بالحق. كيما تشوفوا une carte postale paradisiaque، l'eau turquoise، ال sable sont des sables blanches، les cocotiers et tout. Donc Fidji فيها un volcan dormant مزيان على الاخر comme île à visiter. Bien sûr c'est un peu cher، mais هاك عطيتكم les pays تنجمو تمشيو لهم sans visa en bref.